الحدث لحظة بلحظة مباشرة بين إيديك. فيك تتابع كل الأخبار السياسية، الفنية والرياضية، تحضر برامج الجديد ومسلسلاته، تشوف البث المباشر من خلال تنزيل ال application على جهازك، وتكون أول مين بيعرف الخبر العاجل.